الدراري، ça va عليكم؟ بخير، كلشي مزيان. المهم نهضر لكم على داك ال plan ديال 120 day في Shopify. الدراري، كيف كتشوفوا انا داخل بلا VPN، بلا حتى شي لعبه، عادي Google Chrome عادي. هما ما طالبينش مني ال plan ديال 120 day الدراري، واخا داخل من lien ديال shopify.com/1mpp. الدراري، هذا هو ال domaine اللي كانت فيه ديك ال plan ديال 120 day، ولكن ملي غادي نجي الكروم الثانيه، ها هما هنايا طالبين مني 120 day. علاش؟ الفكرة سهلة الدراري، غتيليشارجي هاد l'extension هادي، ها هي سميتها Free VPN for Chrome. ها ال plan ديالها كيفاش داير، ها هو VPN is on. غتجي غتكريي Gmail عادي واخا يكون مغربي، start free طن، غادي تجي وغتبدا خدام. في ال billing ديالك غادي تختار انت ال plan ديال، وما تختار شي plan، غادي غير تلينكي ب la carte bancaire ديالك، ما غيقطعوا لك والو وغتخدم normal 120 day الدراري. هي باش نيت خدام انا وبهاد ال méthode هادي اللي ساهله، انت كتشوفها ساهل. هاد ال lien هذا راه غنخليه لكم، دخلوا اول حاجه.